جمليني يا بيوتي بمدح الطيبين، يا حروف الضاد هاتي جواهر من بحر، القصايد في جنابه من الدر الثمين، من ذهب صافي ولولو وفيروز حمر، في مديح الصاحب اللي جعلها الله عوين، للرفاقة من هل البادية ولا حضر، والله انك كاسب المدح عند المادحين، لو تثور القاع بركان ما هاب الخطر، المريخي لو تعذر له العذر السمين، بس عمره ما تعذر ولا فعله قصر، أشهد أن السيف ربعه وهو ليث العرين، لا تعزوا بالنشامة ذكرته من بطر، أذكره من طيب فعله مرفوع الجبين، يوم غيره نقطة عابرة باخر سطر، إيه خالد راس مال على مر السنين، والله إنك فزعة المنشحن يا أبو بدر، كل ما ضاقت تذكرت لي ضلع متين، المواقف ثابتة والمبادئ من حجر.